محمد الشمري اخلاق طبي، الله يشافيهم ان شاء الله. الحمد لله ما هم اخلاق طيبين، الله يرحم والدهم يا رب يسكنها الجنة ان شاء الله. الحمد لله على كل حال، هذا قضى الله وقدره. في مطار رفحة عائلة محمد الله يرحمه، أخلاق طيبين الحمد لله ما بهم خلاف. الله يشافيهم، نستودعكم الله، الله يحفظكم إن شاء الله، توصلوا بالسلامة.